المغربي طارق السكتيوي، الف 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 مبروك كابتن، شعورك وانت في نهائي كاس العرب؟ سعيد الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر، هذا من فضل ربي. وكيف ما تنقول دائما، ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا، والتواضع جميل، من تواضع حقيقة، من تواضع لله رفعه. الإخلاص في العمل أكيد أن ربي كيوفق، يعني هذه وصفة اللي عبد ربي كيمشي بها. والحمد لله لقينا كذلك لاعبين اللي بواحد القلب وبواحد les valeurs، بواحد المبادئ، واحد الاخلاق كبيرة بزاف، كترأسها الحب ديال الوطن، الوطنية والغيرة على حمل القميص الوطني وتمثيل المغرب احسن تمثيل. والحمد لله انتم شفتوا الرجال كيفاش قاموا بالمقابلة. يمكن كنت قلت قبل المقابلة بانه المقابلة هذه، يعني المفاتيح ديال المقابلة كتكمن في الذكاء ديال التعامل مع مجريات المقابله، وكتكمن كذلك في التريث والصبر. وكنظن باننا الحمد لله في الشوط الاول كان المنتخب يعني جيد كثير، و يعني ils étaient très disciplinés، تقيدوا بالتعليمات. وفي الشوط الثاني بطبيعة الحال لعبنا ضد منتخب اللي بهذه المناسبة كنحييه على la qualité ديالو وعلى كذلك الروح اللي بين عليها، وكان ند للند لينا، وكنا عارفين بان يصعب علينا المأموريه في الشوط الثاني، وراه ابانوا على علو الكعب ديالهم خصوصا في وسط الميدان وفي الهجوم. لكن الحمد لله ربي وفقنا باش نديروا تغييرات اللي كانت في الوقت المناسب واللي عطات الاكل ديالها، وتمكنا باش نسجلوا الهدف الثاني والهدف الثالث. سعيد كثير، ويعني اي حاجة les éloges كاملين خصهم يمشيو لهاد الرجال هادو، ماشي شي واحد من غيرهم. لكن كذلك أنت طارق بطل إفريقيا للمحليين، ميدالية أولمبية، اسمح لي أقولها لك، في انتظار المباراة النهائية كل ما تلمسه يتحول إلى ذهب. اشرح لي هذه النجاحات على المستوى الشخصي كمدرب للمنتخبات المغربية. والله كتكمل يمكن في كلمة كبيرة هي الاحترام. الاحترام يعني اول شيء الاحترام لذاك اللاعب. انا لعبت كره كنحس باللاعبين، تعاملي تعامل خاص مع اللاعبين ديالي منذ البدايات ديالي في التدريب، فيه واحد الاحترام كبير مني للاعبين، كذلك حب صادق، انني كنحس بالصعاب ديال اللاعب وبان la carrière ديالو ماشي سهله. هادشي عشتو ماشي تقال ليا، فكاين واحد الحب كبير، وفي نفس الوقت كاين واحد الاحترافية اللي كبيرة ومسؤولية اللي كبيره. وكنحاول ندير هاد الثلاث، هاد le triangle هذا، واكيد ان كيعطي la performance وكيعطي النجاحات، ورضا الوالدين ورضا الله شيء كبير كبير كذلك. ألف مبروك، تستاهل، ألف مبروك. عودة إليكم.